السلام عليكم متتبعاتي الكريمات، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نقدم لكم الخبيزات ديال المقله كيف كيجوا. المهم بالنسبة للعجين، هي هذه عجنتها بالدقيق الكامل مع شوية الخميره والماء دافي وشوية الملح، خليتها حتى اختمرت. مني اختمرت كنشدها كنقطع منها واحد هكايا واحد الكره، كنديرها كنمرمدها شوية في الدقيق وكندوز نيشان نخبزها في الخبازه، ما كنخليهاش تختمر عاود، لا خبازه هكايا. وكندير المقله ديالي تسخن مزيان مزيان وكنلوحها فوق منها. ملي كنلوحها كنخليها حتى كيخرجوا دوك الفقاعات عاد كنقلبها. ملي كنقلبها نعاود بحال هكا كتكون بحال هكا منورة بحال هكا فيها، المهم كتبدا كطيب وكنعاود نقلبها، كتبدا دابا كتنفخ كيف كتشوفوا، غاده غاده بشوية بشوية كتنفخ. البنات غير بالدقيق الكامل والماء دافي والخميره وشوية ديال الملح فقط لا غير. صافي من بعد ما كتنفخ هكايا كنحاول نقلبها باش الا ما كملتش طيابها طيب مزيان مزيان. صافي من بعد ما هكايا كيشتو نعاود نقلبها باش تعاود هكايا طيب مزيان. صافي غادي نبقى على هاد الطريقة ان شاء الله حتى نكمل الخبيزات اللي عندي كلهم. صافي دابا ان شاء الله غادي نحطها وغادي تشوفوا الخبيزات كيجيو مهويين من الداخل، كيجو هكايا ما يجوش معجنين، كيجيو صراحة زوينين بزاف. ها هما البنات كيف كيجيو. قطعت لكم واحد الخبيزه كتجي مشهده من الداخل وكتجي خفيفة، وانا ما كنغلظوش، ما كنبغيش غليظ بزاف، تجي فيه ديك اللبابه لداخل كيكون هكايا رقيق كيكون زوين. صافي كنبقى على هاد الطريقة حتى نكمل الكمية ديال العجين اللي عندي. وصافي نمشي للخبيزه الاخرى ونلوحها حتى هي في المقله. انا البنات درت المقله ديال الطيفال، هي بدات كتخرج دوك الفقاعات الصغيورين. دابا غادي نقلبها. ملي كنقلبها كنعس عليها، ملي كطيب من التحت كنعاود نقلبها. صافي نخليها تنفخ. انا هادي المقله ديال الطيفال دغيا كتسخن ليا داكشي كنسربي بيها، كتجيني فيها زوين.